تقول من بعد المواقف اي والتجارب ذيك وضعفك وانكسارك تبدي تتعلم. الله. تتغير ويبدي الحار يبرد بيك. اي. وتتعود عيونك كل شي ما تحلم. الله الله. ما تعتب بعد وتموت بيك الليش. اي. وما تضطر تدور على العذر مرغم. الله. تشوفك غير واحد صدفة المرايات. اي. مو ذاك القبل من كل شي يتألم. الله. مو ذاك القبل حتى الهوى يبكيك إذا مر بزعل عالرية ما سلم. الله الله. شايف من بعد ما يستفزك شي. اي. ما تفهم الناس إحساسك المبهم. غير مرحلة. شايف من بعد ما يستفزك شي. الله. ما تفهم الناس إحساسك المبهم. اي. شايف من خساراتك تصير هواي. شايف من بعد ما بيك تتندم. الله. من يوقف وراك الموت ما تندار. الله أكبر. وعز اشيائك من تروح ما تهتم. من يوقف وراك الموت ما تندار. وعز اشيائك من تروح ما تهتم. الله أكبر. بعز جنازة عندك ما تخلي الثام. وانت على اللي سافر كنت تتلثم. الله. من تبهت الدنيا كل شي عادي يصير. الضحكة اللي تنمدح تضحكها من تندم. الله. من تنزف جروحك ذكريات وناس تضحك من تشوف جروح تنزف دم. الله. مثل شادر الإجرة. المهم يشطب يوم. الله الله. ما تفرق له ماشي الزفة لو ما اهتم. الله الله. ود مثل شادر الإجرة. المهم يشطب يوم، ما تفرق له ماشي الزفة لو ما اهتم. شوية شوية تطفي الناس مثل النار. قد شاعر. مثل تل شاعر انت. قد شاعر. شوية شوية تطفي الناس. شوية شوية تطفي الناس مثل النار. الله. ومثل تل الرماد وجوههم تلتم. الله. وشبابيك المكابر تنفتح والريح تعصف بيها حد ما تبدي تتثلى. الله. وتورث الجقارة وتنتشي وتشوف قدامك ملامح ناس تتهدى. الله الله الله. وتجي الوادم تسألك. ايه. تسألك وين المتع بيك؟ ايه. وين العاشة وعلمتون قلبك هم؟ الله. وين تشتعل من ما يجونك نار؟ ايه. ويظل دخان روحك من بعد ينشم. الله. وين كانوا من تعوفهم لحظات تظل مثل الجروح اللي تنتظر بلسم. الله. معقولة المواقت هاي كانت ناس. ايه. قبل يمك يمر طاريها تتلعثم. الله. معقولة المواقت هاي كانت ناس قبل يمك يمر طاريها تتلعثم. هنا لحظة برودك تنغز الدفان. ايه. من تسكت ثواني وترد تتبسم. الله. من قبل الجواب تباوع على القاع. ترد للسيلة وتقولهم الله أعلم. الله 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 الله. هي هيك. الله عليك. الله قد شاعر. الله يسلمك. شاعر مهم يعني مو هيك. فدوى اروح لك. والله العظيم مصطفى مذهل مذهل يعني. أهنيك والله من كل قلب. الله يسلمك.